قال سبحانك يا قيوم نجري وللهت ومن نعيا تحت الظلم صمت ولا نتزعزع باللومه ولا ندلع في سواق السومه. شاف الباز قال انا ما ناكل عيفتو وانا نقرب من جيفتو ومانيش عقاب محير وسط الضباب ما ننكس ولا نجلس في جماعتهم رباء لكن يجول يرمق الجحور في غياب يجيح ويجيح محرابو نسى المعقول والدرافة وتفكر الخروف والمعزة وتجاهل شلة خرافة يتمخطر في مشيتو ولا جاتو عراضة راح طالب المسافة في الحيلة جوال نضرق نية تتغدى من عشبو وربيع شلة أشكال قال هذا عشايا تبسم وتنسم جرى وبغيت حايل سألها وقال أنا بعيد يا القنية وجيت لعندك بالصدق والخاوة وشكون درى بمقالي يا كنتي البيضة حبي وشحال من قصايص رويت ليك. قالت له الرنب حقا حقك في حقوق والناس اللي كمتاها ولونك زعزع قلبي بالخوف وكل مرة تخلعني وتخليني دايخة وريحتي ليك فايحة حياتي معك شايحة وانت ما شاء الله وانت ما شاء الله تزورنا وديما تسأل علينا حتى الديب سياحو جيب ليك خبارك. قالت الرنب خلي حدرك عندك شرب صوابك وعيابك وعيابك تجبدك ما كليتي من طيور وما سرقتي من ديور. قال الثعلب انا ما جيت نطلب المونة وكرشي شبعانة وانا من عائلة مزيانة ونسعفك يا مولاتي غير قلعي الخمار لحد جاني بوصاك ولحد جاني بوصولك والشفا ما جاني من المرسول ورديت بالحفا وانا صابر ما بيا غير زهوت الحبيب بدهاوز وخير كتير ومرمى ضاق صدري وانتي دريب قوى من المحبة وعار الجار على الجار. قالت له الارنب العار والجار وخيرة الجوار وياك ما بنت لك بولفاف وجيتي زاير. جاوبها الثعلب وقال أنا ما معصوم من الخطأ ولا أنا فريد ولا نصيب السومة راني جيتك بالتاويل وقبليني صديق وخليك من القوال. قالت له الرنب قرب يا الحبيب قرب يا الحبيب واجي جرب أنا حياتي وجريتي وصفر عمري ما هو طويل نعطر نطيح والنوض لكن نضعف مستحيل وخارني غشيمة مغشمة راني نطير ونزيد نطير في الجرية وملقانة في الحدورة والكدية حيت تتغاشى ليك البصيرة وتصيبني مازالة في الجرية جراية وبركاك ما سبقتي عليا من سبقة وانا ديما نتلفت رايحة جاية منك مبالية ومعك ما لقيت عرفة ولا نصبح ولا نتعشى خطيني راك عييتيني ونزيد نحكي ليك وصية. قالت للرنب قوايا القوي وزيد قوى ما دار قوايا القوي وزيد قوى ما نظر الضمانة ولا فراشي حصير مالك في دوير الزمان ولا تتعلم عليا بالمصير لكن الطير بصير ولا تهمني جلبتك في الحضرة حيتها تسيبها ليك متبربة واخطاني تخطاني وخاطيني وخليني وخليني في غالي نتلاح نرتاح
يا البخير راني شفتك تحق وتطل على البحيرة وفي وجهك نشوف البلا يا ود العجمية مزاجك يا ناقص الفعال من شينها طبيعة وعندك ميبات الزاير قال التعلب وانت يا قنية مالك مازال فقعانة فداك شوفي يا مولاتي دي الغاية وتحط الشجر نلقاك بمصابح منجوم بالليل وعند غروب الشمس وهكذا جا الحكام في صحة الليل بتسوام ولا نعرف ساعتك يوم طيوح في القاعة ولا شقوت الهضرة والمهادرة قالت له الارنب عندك من الديب والضبع وقت السهوة وطياح الضباب راه يسلبوك كل ما تخشم في الحضرة بسكحة يرموك في الحضرة تجيح وتحود تفاقد اش قلت يا سيد اللبيب قال التعلب انا لبيب وحبيب وما يعز في خاطري ديب ولا ضبع ولا ضباب وبحيالي معروف غير جيني يا مولاتي لرنف الصواب وجوعي ما تطفي عشاب قالت التعلب شوف رانا ما نطيح لك في الشباك رد التعلب شوف يا رنب ديك الشحابة طلت الرنب وجرات التعلب وجرات الرنب وجرات الحكاية وعمر التعلب مشد الرنب ديما باقي كيجري وجرات التعلب وجرات الرنب.